النهارده هنعمل كشري. طبعا لما بنيجي ناكله ما بيبقاش بالشكل المنظم ده. تقريبا مفيش حد ما بيحبش الكشري. كل واحد بيبقى ليه محل معين بيحب ياكل منه عشان بيبقى ليه طعم مميز، وفي الغالب الصلصه والدقه هما اللي بيدوا طعم مميز لكل محل. النهارده هنعمل كشري بطريقه سهله وسريعه واحلى من كل المحلات. قبل ما نبدا بفكركم تعملوا لايك وشير للفيديو عشان يوصل لناس كتير. يلا بينا. اول حاجه في حله على النار احط تلت كوبايه زيت واسخنه، وبعد كده جبت بصله كبيره وقطعتها شرايح بالشكل ده وقلبت فيها معلقه صغيره ملح. احط البصل في الزيت وابدا احمره. لو بتحب البصل يبقى مقرمش اكتر ممكن نقلب معاه كمان معلقه صغيره من النشا. هنحمر البصل ونقلبه كل شويه لحد ما يوصل للون اللي احنا عايزينه. خلي بالكم ان البصل اول ما يبتدي يغمق ممكن يتحرق بسرعه، فاول ما نلاقيه وصل للون اللي احنا عايزينه هنصفيه من الزيت ونشيله، وهنخلي الزيت علشان هنستخدمه في بقيه الحاجات. بعد كده هنعمل الصلصه. جبت حله وحطيت فيها معلقتين من الزيت اللي حمرت فيه البصل، وبعد كده هحط عليهم نص كيلو عصير طماطم ومعلقه كبيره صلصه، نقلبهم مع بعض ونسيبهم يغلوا شويه. بعد ما الصلصه تغلي ويبقى شكلها كده هحط عليها معلقه صغيره ملح وربع معلقه صغيره فلفل ومعلقتين صغيرين سكر. ممكن ما تحطوش سكر لو مش عايزين، بس هو عامه هيخلي الصلصه طعمها مميز واحلى. هنقلب الحاجات كلها مع بعض وكده نكون جهزنا الصلصه. هنشيلها على جنب ونكمل. وبعد كده المكرونه، سلقت نص كيس مكرونه تقريبا 200 جرام، المكرونه الحلقات بتاعه الكشري. سلقتها عادي في ميه وملح، وبعد ما تستوي هنحط عليها معلقتين كبار من الزيت بتاع البصل، واحط عليها نص معلقه صغيره ملح وربع معلقه صغيره فلفل، واقلبهم مع بعض وكده المكرونه تبقى جاهزه. هنشيلها على جنب ونكمل. دلوقتي هنعمل العدس والرز. في الحله اللي حمرنا فيها البصل اللي فيها بقيه الزيت هنحط نص كوبايه عدس. العدس ده منقوع في ميه مغليه لمده نص ساعه. هنحطه في الزيت ونقلبه ونحمره شويه تقريبا دقيقه، وبعد كده هحط عليه نص كوبايه ميه ونقلبه فيها ونغطيه ونسيبه لحد ما يشرب الميه. بعد ما العدس يشرب الميه ويبقى شكله كده هحط عليه كوبايه ونص رز مغسول طبعا، وهنعاير الرز بنفس الكوبايه اللي عايرنا بيها العدس. هقلبهم مع بعض واحط عليهم معلقه صغيره ملح، واحط عليهم كوبايه ونص ميه مغليه، ونقلبهم مع بعض ونغطيهم ونسيبهم لحد ما يشربوا الميه تاني. بعد ما يشربوا الميه ويبقى شكلهم كده هنشيلهم ونحطهم على الشياطه على نار هاديه خالص لحد ما الرز يستوي. هياخدوا تقريبا من تلت ساعه لنص ساعه. ودلوقتي اخر حاجه هنعمل الدقه. في حله هحط كوبايه ميه عليها ربع كوبايه خل وفصين توم مهروسين، ربع معلقه صغيره ملح ونص معلقه صغيره كمون. هنقلب الحاجات دي كلها مع بعض ونسيبهم يغلوا شويه وكده نكون عملنا الدقه. وبعد كده هنغرف الحاجات دي كلها مع بعض ويبقى عندنا احلى طبق كشري. انا عملت كمان الحمص ده وبصراحه نسيت اصوره، بس عموما هو الحمص طريقته سهله جدا. برضه نص كوبايه حمص هننقعها في ميه مغليه لمده نص ساعه، بعد كده هنحطه في حله ونغطيه بميه ونحط معاه نص معلقه صغيره كمون، ونسيبه يغلي تقريبا من نص ساعه لساعه الا ربع لحد ما يستوي. وبس كده. ان شاء الله لما تجربوا طريقه الكشري دي هتعجبكم ومش هتجيبوه من بره تاني. ودي كانت وصفه النهارده للكشري. جربوها وابعتولي رايكم، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه، واستنوني المره الجايه.